اول مره اسوق اتوبيس في حياتي، مش عارف انا هسوق بالعيال دي ازاي. الاولاد دول هوديهم فين؟ يلا الحق بقى اندهلهم وربنا يستر النهارده. بقول لك ايه، ما تخيبنيش النهارده. يا بنات يا اولاد، ايه يا عمو، يلا عشان نبدا الرحله. From your eyes, from your life, from your smile. What?